هذا مزيان كان مركب هو دار لي الضوء، قال لي قلت له يجي طب شربط. يعجبني المغني من يقعد ياكل في المكسرات. لا ماشي مكسرات. gâteau gâteau. gâteau. شوف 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 الشرا جايب. وينوض l'énergie l'énergie مسكين. Les DZ رانا في السوقرال انا والمغني المشهور ودرنا ال retard وتيكيات عنده ما خلونيش laissez-passer وانا نلغى ونعاود وهو retard جات 5 minutes تاليه la dernière minute مغني. دير روحك بلي راه في l'Algérie. واه. l'Algérie tout est possible، راك معايا؟ possible واه. ها الخمسة ها الستة ها وهران ها يفوت لك على وهران ها. انا غادي لوهران غادي تحوس خاطر شوفوا يعمر وهران ومن بعد ما الوهران ما نقول لكمش رانا مازال ما نقول لكمش خلوها لكم surprise. واه يولي نروحوا لوهران، من وهران باذن الله نقدروا الطريق. كاين من ثاني يمكن لك كاين حافظ. شو retour من كاين bien sûr كاين. لا ما نسقسي حافظ اودي مزيان لقيت صحيبي هذاك باش خلوني ركبت هكاك خيط هاد البلاصة الشابة تاعي تاع انا وال grand chanteur باش يكسر العظيمات هذه الشرا ديرونجينا خويا. هذه الصنداله. خويا الكرعين يريحوا. الكرعين يريحوا. ال voyage هذا الطويل اللي لك. باتري بيري شوية الدم وغادي دور libre. ونيشان باش تكسر عظيماتك. روحك هذاك راني لابس عباية. كنا غادي نشوف كنا غادي لواحد المضرب ومن بعد la dernière minute بدلنا الصباح. على بالك هذا المغني راح عيط لي في التليفون كانت 11 ونص قال لي ها وين نروح ياك كيما هكا. والله لا ما انا ما كنتش على بالي جات كيما هكا جات كيما هكا. المهم حاجة اللي نقدر نقولوها لكم la distance هذه الولاية ما بين la distance ما بين بلعباس وهذه الولاية 800 كيلو. ايا انتم قولوا لنا ورانا غادي 800 قريب 800 800 800 وقريب 10 سوايع تاع trajet زعما ما تحبش 10 سوايع هي غادي نضربوا بالك 15 ساعة ولا 15 هذه هي. ورانا في السوق يا خويا سوق توحشنا déplacement تاع ال déplacement هذه الايامات كدير هاك هاك هاك. مغني قال لي l'auto تاع غير هنا ايوا شوف les bus خارجين داخلين. هذه بالعباس هذه واه اللي يقول لك تخرج شوية منها تبدل faut changer تقعدي فيها لاصق ان شاء الله. وحنا toujours نديبلاصو بنهار تاع الجمعة. الجمعة مليحة مليحة جمعه واه نروح ال week-end. درجه بتلمسان وين تلمسان؟ هذا في بالي رانا فيه حنا لا لا اللي رانا فيه خلع منا نروح لوهران. ايوا ايوا خويا ريح شوية تريح شوية تتمتع شوية. بحال خيم هم دايرين امطار قلت لك. تما ثاني مدينة اللي رانا على باليش ما على باليش كذبتش ما على باليش. اوه صامته قهوة صامته ما نبغيش السكر انا بزاف. بويره سطيف سطيف العالي. سلموا على زواوي تاعنا زواوي خويا كل تحياتي وتقدير اليك. كي جيت والله العظيم كي دخلت للسوقرا تفكرتك خويا قلت كون غير نلقاه ولا un petit coucou نسلم على خويا mais اليوم ما خدمتش. عاد جدي ركبه شوية. شوية ثقيلة. واه لا بصح هذوك يروحوا لوهران وهران عاصمة الغرب دوك يعمر. الناس ما تديبلاسي بزاف. الناس ما تديبلاسي بزاف. هاي سوقرا سوقرا هذه هي الرشقه. هذا ما يبغي المغني، هذا هو الرشقه تاع المغني كي يكون خارج كيما هكا. والشخره تاع الكار تاع البيوز. هي كبيرة هذه. قلت لكم نتوما قولوا لنا في التعليقات وين رانا غاديين. كاين 800 كيلو الولاية اللي غادي نزوروها باذن الله 800 كيلومتر. 800. نزيدو نقول لهم شوية وين المنطقة ولا نخليوها لهم surprise؟ نسهلها. خليها شويه. مغني، انا نضحك وانا مغني على العرس اللي حضر له البارح، كان معروض. واه، هيا كلشي بالبركه. اخونا كلشي بالبركه عليه. ما تغرب، ما تغرب، ما تغرب. واه، ان شاء الله. ان شاء الله ذريه صالحه. ذريه صالحه ان شاء الله، والحمد لله، وتلاقينا بولاد بلاد. تلاقينا كاع بالناس. Les anciens. Les anciens منا، حي ميمون راه معروف، سيتي سيتي ميمون، واه. والاغلبيه تاع الناس تسمى سيتي ميمون، وانا عشت ثاني فتره ثاني في سيتي ميمون. واه، ترك فوت معاك. ناس اللهم بارك، ما شاء الله ياه. متربين وخلق حسنه. ايوا، وهذه هي، ايوا تلاقينا كاع في العرس. فطور، ضربتوا فيها فطور شباب. اه، ضربنا فطور، اللهم بارك، اللهم بارك. ما شاء الله. ايوا. المغرف تاعك. هيا المغرف درتها في هذاك الجيب الصغير تاعها. تاع بابيون. واه، تاع بابيون. تاع الساعه. واه، الناس قاعده تشوف المغرف هذه كيف قصيتها. هيا اصدمنا. قال لك خيرت المغني، قال لك خيرت وانا لا. الطابله اللي يكونوا فيها الناس. انا فيها طبيعه. كبار. انا نبغي الكبار. الموازنيه، واللي تبقى شويه في الماكله، شويه في كلشي. انا جمعتي مع الكبار. المغرب بدها خص يطول وفيها صوالح بزاف. درت l'affaire. والماكله تاكلها في خاطرك، في غرضك، وتمضغ مليح. تاكل مع دوك منا ولا منا، راك عارف الحاجه هي تنحط فيهم. طير. طير، هي تبقى تشوف، surtout الا كنت حشام وكنت منا. كي ما تضحك على والو. يا جبت واحد الشوابين قبال هنا، واحد راجل منا، واحد منا، واحد منا. لما قيد غايه. واو، وبعدين نجبدو على فيراج الريح، على بوالدي جوج. يا اما جيبي لي قهوه في اللوطو وزلالي في طايلين. والماكله طلعي بالسياسي. اه يا خويا. والطحانه قاعد تطحن مليح. راك عارف، أو تقدر تاكل مع وحدين، راك عارف. وكاله. او كاع جاو معولين. غيبوها لك. جاو معولين. اه خويا. بزاف بغيتها هرقمه. واه، راك عارف. طعيمه. راك عارف. وعادي. وراه صحاب. يبغوا المحمر ويبغوا هكا هو العرس. واه، العرس يبغوا المحمر ويبغوا اللحم. واه. ايوا، يبغى يضرب الكونديا والتمر. ومن بعد يرفد يديه يدعيك à la fin، à la fin. بس هذيك اللقطه تاع الفاتحه كيكونوا مريحين. هما كاع يقراو الهرقمه. هيا بيو يتكمل. كل واحد يقدم المغرف تاعه. تاع كونديا مسكينه، صاي يا من عاش راحت. كان الله بقى الله في ملكه. خويا غايا. هذه. c'est vrai، تاع عرس تاعنا خي غير تاع هرقمه، هرقمه وهيلوله. الكور يدير يلغى لك في كيسموه في الانجليزيه.